سلام جماعة. اليوم راح أسوي صلصة البندق الهيزنات سيرب، نفس اللي تشوفونه بالكافيهات ستاربكس وكاريب وغيرها، يحطونها لكم لللاتيه سواء لاتيه حار ولا بارد، يعطيكم طعم البندق في قهوتكم. الأغلب الناس ما قدروا يحصلون الصلصة هذه، مو متوفرة بديرتهم، فاليوم راح أسويها بطريقة كيتو، مواد تتوفر عندكم في كل مكان. اللي راح اسويه بانه هني عندي ثلث كوب حاطه فيه بندق حب. البندق هذا بدون ملح ومو محمص. اللي راح اسويه اول شيء راح احطه بالطحانه وراح اطحنه، اسويه مو طحين، راح اسويه نتف صغيره. هذا البندق طحنته طحنه سريعه، ما سويته طحين، ابي كذي ناعم او قطع او شيء كذي، بس انه انا ابي نكهته. الحين هذا بحمصه على النار على اساس يتحمص البندق فيبتدي يطلع زيوته، يطلع طعمه. اذا سويت سيرب بالبندق هذا بدون ما احمصه ما راح يكون في طعم، ما راح يكون في نكهه قويه، فبالبدايه بحمصه عشان اقوي النكهه مالته. هذا البندق بحمصه على النار من خفيفة إلى متوسطة، وكل شوي راح أحركه على أساس أضمن بأنه كل البندق قاعد تحوشه نفس الحرارة، فكله راح يتحمص بنفس المستوى. شوفوا بدأ يتحمص. الحين هذا تحميصته زينة، كفاية كذي. أشيله من على النار وراح أحط له باقي المكونات. هاي البندق بعد ما تحمص، الحين راح أحط عليه باقي المكونات. راح أحط عليه ثلث كوب من المحلي، أنا استخدمت ستيفيانا، أنتوا استخدموا النوع اللي تبونه. هالمرة ما راح أحط ثلث كوب ماي، راح أحط كوب كامل ماي، لأن أبي يطبخ مدة أطول، على أساس إنه إذا حطيت ثلث كوب ماي خلال دقيقة الصلصة تكون ذاهبة، لكن إذا حطيت كوب كامل راح تاخذ وقت شوية على النار على ما تطبخ وتتكثف، فالبندق يمدي يطلع زيوته بالماي ويعطي النكهة مالته. هذا البندق مع الماي والمحلي حطيته على النار، راح اخليه يطبخ لغاية ما يصير نص الكمية. بهالطريقة البندق يمدي بانه يطلع زيوته ونكهته بالمايه، فيصير فيه طعم بندق. هذه الصلصة الحين طبخت تقريبا نص الكمية، كلها راحت، حالاتها وايد قوي وفي نكهة بندق، بس ابي النكهة تصير اقوى. فاللي راح اسوي الحين راح اشيله على النار واغطيه واخليه على الرف يتنقع ساعة ساعتين اي شيء، علشان اضمن اني انا راح اقدر اسحب كل النكهات اللي ممكن اسحبها من البندق. هذه الحين الصلصة شلتها على النار، راح اخليها اغطيها واخليها، غطوها باي شيء وخلوها خلتي. هذه الصلصة الحين نقعدت ساعة كاملة، الحين بصفيها. تحطون أي علبة أي شيء، بس المهم يكون في مصفاة، أصغر مصفاة ممكن تحصلونها، على أساس أنها تمسك أي قطع صغيرة موجودة، تصفونها. كانت الصفة بس راح اساعدها شوي، احرك البندق علشان يتصفى كل الماء. الحين البندق هذا ترى ما تقطونه، حطوه خليه ينشف، حطوه في صحن وخلوه ينشف، تحطونه فوق كيك، تحطونه على ايس كريم كيتو، ايس كريم فانيليا، وتحطون عليه من البندق هذا على كب كيك، على اي شيء. حرام البندق هذا ما ينقط، طعمه حلو ما في اي مشكلة. وعندكم هني الحين هذا الماي فيه خلاصة البندق، هذا طعمه الحين بندق، بس مثل ما تشوفونه ماي. انا ما عندي مشكلة اني اخليه بهالطريقة. اذا انتوا تبون تحطونه بس حق لاتيه ومشروبات عادي، خلوه مثل شي، ما يحتاج انكم تخثرونه. لكن اذا انتوا تبونه حق تحطونه فوق كيك مثلا، كسيرب فوق الكيك، كصلصة، تبون تحطونه فوق وافل، بان كيك، الماي هذا راح يضايق، راح يصير مو شيء. تردونه بالبوت وتحطونه على النار مرة ثانية، وتزيدوا له زانثان جام، صمغ الكزانثوم، او تحطون صمغ عربي نفس الطريقة اللي وريتكم حق الشيرة، تحطوا له بس على اساس انه يدخن، يصير اسمك، يصير مثل الشيرة. فلما تيون تصبونه على البان كيك او الوافل او الكب كيك شيء ما يكون كذي ماي. لكن اذا بتخلونه بس حق المشروبات
ما يحتاج تسوون فيه شيء. خلاص هذا هو مثل ما هو تستخدمونه، ما يبي له بعد تسوون اي شيء فيه اكسترا. وهذه صلصة البندق.